السلام عليكم ورحمة الله. أعلنت كتائب عز الدين القسام الجناح العسكري لحركة حماس أنها أطلقت طائرة بدون طيار محلية الصنع من غزة على إسرائيل، وقد أسقطت الطائرة فوق أسدود على بعد نحو 30 كيلومترا داخل العمق الإسرائيلي. كما اخترقت كتائب القسام بث القناة العاشرة الإسرائيلية وعرضت من خلالها رسالة مصورة موجهة إلى الإسرائيليين. وشملت عمليات الاختراق التي قامت بها القسام شبكة الهاتف النقال ومواقع إنترنت إسرائيلية. ليس حدثا عابرا أن تحلق طائرة فلسطينية في الأجواء الإسرائيلية. لم تفعلها الجيوش العربية قاطبة في حروبها مع إسرائيل. وحدهم الفلسطينيون في غزة حيث لا بر لهم الأخير في التاريخ المعاصر الرازح تحت الاحتلال. صحيح أن تقنية تصنيعها تكاد تكون بدائية، وأنها لا تغير كثيرا في ميزان القوى المحسوم عسكريا لصالح أقوى دول المنطقة، لكن مجرد تحليقها يمنح مطلقيها نصرا رمزيا في صراع تختلط فيه الأسطورة بالواقع ويتبادلان الأدوار. وما كان لهذا أن يتحقق لولا تراكم طويل أنجزته الفصائل الفلسطينية في مجال المقاومة واجتراح أدواتها. قبل سنوات قليلة وتحديدا في مطلع هذا القرن أطلقت كتائب القسام أول صواريخها، كان يصل بالكاد إلى نحو 3 كيلومترات، واحتاج الأمر سنوات وتحديدا حتى 2007 ليصل مدى صاروخ القسام إلى 10 كيلومترات ليس إلا. ولم تكن تلك الصواريخ التي وصفها بعضهم بالكرتونية والعبثية تصل إلى أبعد من عسقلان وأسدود، لكن سنوات أخرى مرت ليحلق صاروخ الجعبري هنا فوق تل أبيب وليصل إلى حيفا ويهدد مفاعل ديمون النووي. فمن 3 كيلومترات إلى نحو 80 كيلومترا كان مدى الصواريخ يتسع، ومعها سبل المقاومة وأفقها أمام عدو يحوز أحدث الأسلحة والطائرات والصواريخ في العالم. لم تكتفي كتائب القسام بهذا، فعلت ما لا يقل دلالة. اخترقت بث التلفزة الإسرائيلية وقالت للإسرائيليين في بيوتهم إن أبناءكم ليسوا أغلى من أبنائنا، بالتزامن مع اختراق شبكات الهاتف المحمول ومواقع الإنترنت الإسرائيلية. لم يعد ذلك مجرد انتصارات رمزية، بل أصبحت تشيع وتكرس نوعا من توازن الرعب لم يألفه الإسرائيليون سابقا.